Hello حبيباتي, j'espère que vous allez bien. إن شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة يا ربي. Aujourd'hui, quand vous avez bien constaté dans العنوان تاع la vidéo, on va parler de la chirurgie esthétique. Avant de commencer la vidéo, j'ai envie de vous dire un truc en fait. Je ne suis pas là pour influencer qui que ce soit à faire de la chirurgie esthétique. هادشي ça reste un choix. مسؤولية تتحمليها يتحملها الطبيب. Donc je ne suis pas là pour influencer les gens. مانيش هنا باش نأثر على الناس ولا باش ندفعهم انهم يديروا عمليات تجميل. عمليات تجميل حرية شخصية. Tu veux le faire, tu veux pas le faire, c'est ta vie. Fin. Voilà. على عملية الصدر رايحين نهضروا. Du coup, انا درت هاد العملية il y a 5 ans, il y a 4 ans et demi, 5 ans. درتها avec docteur Cornet de Saint-Cyr, voilà اسمه. C'est le meilleur, quand je dis le meilleur chirurgien pour les seins هنا في باريس, c'est le meilleur. Voilà. ما كانش. Voilà, ها هو اسمه et je vous laisse son Instagram ici. Allez le suivre. روحوا له de ma part, il va vous faire un bon prix إذا حبيتوا. طبعا هو اللي مداير les seins, les lèvres. Et bientôt aussi, je vais faire un truc avec lui. Bref, قلت لكم درتها il y a 5 ans. عملية تجميل دوكا كي نهضروا على les prix. Je peux pas vous donner les prix, je ne suis pas un chirurgien. Le prix راه يتبدل من شخص لتاني. يمكن انا حاطه volume كبير، يمكن انت حابه تحطي volume اكبر، يمكن انت حابه ترفعي في صدرك وتحطي سيليكون، يمكن انت حابه غير ترفعي في صدرك، يمكن انت حابه تصغري في حجم حلمة حجم le mamelon حلم واي راحت لي كلمه بالعربيه، le mamelon, voilà. حابه تصغري في الحجم تاع le mamelon تاعك. Du coup, ça dépend. ما نقدرش انا نعطيكم le prix وما تسقسونيش على le prix. خليت لكم ها هو، نزيد نخليه، docteur Cornet de Saint-Cyr اسمه، ها هو، تقدروا تكتبوه في جوجل يخرج لكم العنوان. C'est 15 rue Spontini, c'est à Paris 16e. تشوفوه تما. Après يوبيريكم في la clinique تاع Champs-Élysées, bien sûr, اكبر clinique في l'Europe كامله، ارقى clinique، يعني احسن clinique في l'Europe كامله. Voilà, donc تعيطوا له تحكموا معاه rendez-vous. Allez de ma part, la première consultation, elle sera pas payante. قولوا له on est de la part de Rufia، وروا له غير la vidéo ولا la photo تاعي. Il va pas vous faire payer la première consultation. Voilà. Donc, je vais essayer de vous mettre quelques vidéos تاع نهار تاع l'opération. En fait, j'avais pas des j'avais des seins, mais elles étaient petites، يعني ما كانوش عندي هذاك الصدر الله الله كيما درك، كان عندي صدر عادي. Je vous mens pas, en fait, moi, je l'ai pas fait pour plaire à qui que ce soit. Même mon chirurgien, il me l'a demandé. Il m'a dit, pourquoi t'as envie de refaire tes seins? Je lui dis, j'ai envie de refaire mes seins parce que je me sens pas bien dans ma peau. Je ne me sens pas bien dans ma peau, dans le sens où je rentre dans un magasin de lingerie, je pète les plombs. Je vous jure que نبكي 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 نبكي. كي ندخل الحانوت تاع les sous-vêtements, des fois نبكي. كنت ماما تقعد تشوف فيا تقول وش بيها هادي، نقعد نبكي parce que علاه، يعني نقول البنات يقدروا يلبسوا هذاك الشيء تاع ال dentelle, parce que انا je suis fan، اول fan تاع الدونتيل وتاع j'adore la dentelle. يعني كيفاش اللي صدرهم كبير يقدروا يلبسوا la dentelle وانا صدري صغير كون نلبس la dentelle يولي خلا ممسوح ما يبانش. ما علينا. وماما elle avait ses seins, ils étaient plus grosses que les miennes. يعني صدر ماما كان كبير على صدري انا في الحقيقه، يعني قبل ما نعاودو. Du coup, je voyais ma mère عندها صدر، انا ما عنديش. Ma soeur aussi, elle avait pas des gros seins, mais ses seins, elles étaient plus grosses que mes seins. Du coup, je me sentais pas bien. Pour moi, en fait, la femme, je sais pas. هذا c'est mon choix. Pour moi, la femme, elle doit avoir des seins. Oui, des tétés. Pour moi, المرأة لازم يكون عندها صدر. Et à l'âge de 18 ans, voilà, j'ai décidé de me faire opérer. J'ai été voir ma mère, je dis: écoute, دوكا j'ai 18 ans, je peux faire ce que je veux. Elle m'a dit: t'as envie de faire quoi? Au début, je lui ai dit le nez. Parce que je savais, elle allait me dire: non, touche pas ton nez. Après, quand elle m'a dit non, je dis le nez. Elle m'a dit non. Après, je dis: non, c'est pas le nez. Alors, bah, je vais faire les seins. Je vais refaire mes seins. Elle m'a dit: d'accord. Voilà, j'ai pris حكمت rendez-vous مع الطبيب مع chirurgien, docteur Cornel de Saint-Cyr. Rendez-vous الاول هدرنا, voilà, دار لي en fait هو عنده واحد le truc في l'ordinateur تاعو يصورك, voilà, après يوري لك قبل وبعد صدرك, يعني بعد العمليه كيفاش غادي يكون قبل ما ديري العمليه وتشوفي صدرك كيفاش غادي يكون. Alors là, lui, m'a montré هذاك le résultat, قلت له واه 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 دير. En fait, à la base, انا ما كنتش enfin هو ما بغاش يدير لي le volume تاع 450 cc, قال لي ندير لك غير 300, parce que راه قلت له لا انا دير لي 450 cc. Du coup, هو واش دار? Il a pris 300 و 450 cc, دخلهم لغرفه العمليات وجربهم لي كيف فتحني جربهم لي في زوج. Donc بعد voilà, la consultation الاولى عطيت له نص السعر, يعني نص سعر العمليه. Après, رحت شفت l'anesthésiste, c'était docteur Ferrari. Voilà, il est trop gentil. Docteur Ferrari هذا يخدم مع بزاف طبا في la clinique des Champs-Élysées, c'est un anesthésiste روعه روعه روعه. شفتو après, voilà, نهار تاع l'opération قبل يعني على حسب l'expérience تاعي انا يعني النصائح اللي نقدر نعطيهم لكم انكم ما تاكلوش, faites pas n'importe quoi, ما تاكلوش, parce que كاينين الناس بزاف يقول لك اه انا ناكل je m'en fous, ما عنده ما راح يصرالي نتكيف نشرب. Non, راه non, راه كاينين ناس ماتوا يعني غير من هاد الشيء. Donc انا la première fois, quand je me suis fait opérer, الحمد لله, c'était très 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 bien passé. Après, la deuxième fois, تنحكي لكم عليها, c'était pas bien passé. المهم صافي اللي صرا في المره الثانيه parce que رحت تكيفت و je me suis dit اه normal نتكيف واش راح يصرالي, parce que قريب مت. Donc ننصحكم انكم à partir de minuit, par exemple, انا كانت العمليه تاعي غدوه الصباح, اليوم من الساعه 12 في الليل, minuit, حبست الماكله, حبست voilà كلش, الدخان كلش, الشيشه كلش كلش. Tu peux boire, t'as le droit de boire que de l'eau, عندك الحق تشربي غير الماء, voilà. Du coup, والماء تاني 8 تاع الصباح تحبسيه, يعني من minuit حتى ل 8 تاع الصباح عندك الحق تشربي الماء, ولكن من 8 تاع الصباح لازم تحبسي الماء, voilà. ما تشربوش, يعني ما تاكلوش, ما تكيفوش, التزموا بهاد الاشياء. تاني يعطيك واحد احنا قبل l'opération هنا في فرنسا ماشي كيما في تونس توصلي اليوم يوبيريك اليوم. Non, c'est pas comme ça, ça se passe pas comme ça, on n'est pas dans la jungle, d'accord? Ici, on est en France. Du coup, le chirurgien يعطيك دواء تشربيه قبل 15 يوم من العمليه تاعك. Déjà, اول مره كي تروحي تشوفي chirurgien هنا في فرنسا راه اذا شاف فيك حاجه ça va pas يبعثك لل psychologue. يعني اذا انت ما كيش محتاجه هذيك العمليه وقاعده تنسيستي عليها, يعني راه يقول لك عندها خلل في مخها, يبعثك لل psychologue, وكي ال psychologue يعطيه التصريح هو يدير لك العمليه. الحمد لله, il m'a pas envoyé vers le psychologue, voilà. اعطاني دواء بديت نشربو قبل 15 يوم من العمليه. تبداي تشربي هذا الدواء يعني توجدي الجسم تاعك للعمليه. اذا كانوا عندك, parce que ديري تحاليل يشوف les globules rouges, les globules blancs, parce que اذا كانوا, je sais pas يقول لهم les globules blancs كتر من الروج. راه ما يدخلكش لغرفة العمليات، يعني قادرة تموتي، قادر يصيبك فقر دم كبير، ومهم ما علينا. يا voilà، تشربي دواء قبل 15 يوم. après قلت لكم يجي نهار تاع عمليه، ما تاكلي ما تشربي، يعطيك واحد la bétadine، ماشي البيتادين اللي نمسحوا بها الجرح، لا، بيتادين هي جاية كي الصابون، تغسلي بها le corps تاعك كامل. t'as pas besoin انك تغسلي شعرك parce que راه ماهوش وجهك اللي غادي توبيريه. كما قالها لي الطبيب تاعي، قال لي ما غاديش نعاود لك le nez باش نقول لك اغسلي حتى شعرك بالبيتادين. بيتادين غسلت بها لحمي في الليل ورقد. t'as pas le droit تحطي déodorant، t'as pas le droit ديري la crème، والو. الضوافر يتنحاو، les extensions يتنحاو، دايرة les extensions des cils يتنحاو، كلشي يتنحى، ال piercing يتنحى، تدخلي زلط ملط ال bloc opératoire. voilà، دوشت بيه ومن بعد نوض الصباح رحت la clinique انا وماما. تشوفوا معايا ماما، déjà شفتوها في la miniature. زيد نحط لكم quelques vidéos كي نكمل هاد الهضرة اللي نهضر فيها، نحط لكم des vidéos شوفوهم. راحت معايا ماما. en fait ماما قاعدة تقول يا بنتي لا، يا بنتي لا. ماما خايفة اكثر مني. en fait انا باش ندير لها courage، انا راني خايفه، لكن زعما قاعدة نوري في روحي هاي هاي باش ما تخافش هي. ما علينا. رسم لي، جاني طبيب رسم لي، دار لي واحد الخطوط هكا، قال لي est-ce que متاكدة بلي حابة تحطي 450 سي سي، يعني الحجم تاع السيليكون؟ قلت له ايه، 450 سي سي. مضيت على الورقة تاعي، مضيت على ورقي بزاف. voilà، la clinique des Champs-Élysées روعه روعه روعه، luxe luxe. ما علينا، يعني نقيه، service واو، يعني غير تصوني عليهم في هذيك l'appareil اللي يحطوها لك يجيو يجريو عندك، يخافوا. J'aime beaucoup franchement، moi personne، c'est pas de la pub hein. L'opération تاعي راني خلصتها دورو فوق خوه، ال 1000 اورو فوق ال 1000 اورو فوق ال 1000 euros، donc elle était pas gratuite. Je vous fais cette vidéo غير باش نعطيكم des conseils باش تستفادوا من الخبرة تاعي في عملية تجميل الصدر. voilà، دار لي الخطوط ومن بعد عطاوني واحد الحبة تاع الدواء. J'ai commencé à dire n'importe quoi apparemment. En fait كي سقسيتهم من بعد قلت له واش هذاك الدواء اللي عطيته لي مخدرات، باش يخليك تهلوسي، يعني يفرحك، يخليك تهلوسي باش تنسي هذاك ال choc تاع العمليه. voilà، عطاني هذيك المخدرات، شربتها، كعبه هك حمراء صغيره. ايا ومن بعدها جا وقت العمليه، بعثوا لي الكرسي هذاك للغرفة باش يحطوني ال bloc opératoire. ركبت فيه، بوست ماما، قلت لها سامحيني et tout. En fait franchement j'avais pas peur، والله ما كنت خايفه. Pourquoi؟ Parce que ما كانتش عندي حاجة واو نخاف عليها، يعني ما كانش عندي المسؤولية اللي عندي درك، يعني ما كنتش ام. فهوت ال bloc opératoire، جاو رايحين يركبوا لي هذيك ال perfusion، قلت لهم اصبروا، attendez، خليوني ندير الشهادة على الاقل. شهدت، قريت متى كتب الله من القران، ايا ودخت، رحت فيها. نط ال bloc opératoire، نط ندوغ، مشوكيه، ما فهم، نط ندوغ، انا ماشي مشوكيه، نط ندوغ parce que عينيا قد نحل فيهم مانيش قد نشوف. وهي راها la crème، en fait كي ترقدي في ال bloc opératoire راه يديروا لك واحد la crème هي اللي دير لك هذاك l'effet pendant 1 heure ولا 2 heures après l'opération، بعد يروح تولي تشوفي normal. ما بقيت نشوف في والو، تو رب اللي خلقني. انا جاني l'anesthésiste، جاوني كل بعد كي فقت وكلش وحليت عينيا وليت نشوف وكلش، طلعوني la chambre تاعي، قلت لهم درك تعطيوني نشرب الماء، ريقي نشف، يقطروني، ما حبوش يعطيوني الماء. قالك لا مش درك، اصبري 4 سوايع après العمليه. ما علينا، ريقي نشف. باه تعرفوا بلي في فرنسا هنا يشوفوا غير les opérations، غير المرض والحوايج الطبيب ما يلعبوش بهم هنا في فرنسا، مش كيما في الجزائر وفي تونس. Non non، اختي دارت opération في تونس، خرجت من bloc opératoire، حكمت القرعة تاع الماء قرقبتها normal، هكا كملتها normal، ما قالولهاش stop. ما علينا، قطروا لي الشامل. العملية دامت ساعة ونص، ساعة ونص في غرفة العمليات وساعة في la salle de réveil. يعني الصاله اللي تفيقي فيها، la salle de réveil. من بعد طلعوني للغرفة تاعي، قلت لهم عطوني نشرب الماء. شربت، قطروا لي شوية ماء. بعد جيت رايح نوض، قالوا لي اي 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 اي، وين رايحه؟ En fait, tellement que انا j'avais pas mal. الطبيب يقول لي: est-ce que t'as mal؟ وانا نقول لا. قلت لكم تكذبوا بيا، ما درتوليش l'opération. اني انا j'ai pas mal، نقدر نوقف. كيف هذا opération كيما؟ علاش؟ parce que كنت نسمع في الناس، في les vidéos تاع الناس يخوفوك، يقول لك ما تقدرش تحركي، ما تقدرش تهزي يدك. Non, c'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai du tout. ما علينا. الطبيب واش متاكده؟ قلت له اه، باش نتاكد باللي راكم درتوا لي l'opération، دوك تحل لي هاد ال soutien de contention، واحد السوتيان لبسوه شهر كامل. قال لي ما نحلهولكش درك حتى غدوه صباح. غدوه صباح حلهولي. عليكم كي شفت روحي في المرايه، je vous jure، هذيك الدقيقة jusqu'à maintenant ما ننساهاش. J'ai pleuré، بكيت، parce que on dirait حلم متحقق عندي. C'était trop beau, j'avais les plus beaux seins au monde. Oh, j'ai pleuré. J'ai pleuré هذاك النهار. D'ailleurs, ماما بكت معايا. ما علينا. درك est-ce que رايحة ترضعي ولا ما ترضعيش، راه على حسب نجاح العملية. OK، على حسب نجاح العملية. يعني اذا العملية تاعك ناجحة 99% راكي غادي ترضعي، اذا ماهيش ناجحة راه ما غاديش ترضعي وما غاديش يدير لك الحليب. انا الفتحة تاعي وين درتها؟ درتها هنا تحت الصدر، فتحه تاع 3 سنتيمتر، 3 سنتيمتر، وكي الخط تاع اليد. شتو درك la cicatrice دايرة كي هاد الخط تاع اليد. وش الاخر؟ انا رضعت بنتي عادي جدا parce que عمليتي كانت ناجحه، Dieu merci. Voilà. وتاني البنات، راه درت لكم هذاك le truc في الانستغرام، عطيتوني des questions تاعكم على هاد العمليه. Donc هاد الجزء الاول تاع la vidéo، الجزء الثاني دوك نديره لكم ونجاوبكم على كل الاسئلة على عملية الصدر. Donc هادي يعني تروحي النهار الاول ال rendez-vous، يعطيك تحاليل ديريهم، تجيبي له النتيجة تاع التحاليل، يعطيك ادوية تشربيها قبل 15 يوم من العمليه. اذا شافك يعني ما كيش مهيئة للعملية يبعثك لطبيب نفسي. اذا مهيئة لهذيك العملية واذا OK محتاجتها يديرها لك. و ce qui est bien في الطبيب تاعي انه ما غاديش يعني يديلك دراهمك غير باش يدير هذيك العمليه. Par exemple، انا خشمي، قال لي شوفي، ما نديرلكش خشمك لو كان تموتي. قال لي لو كان تعطيني ملاير الدنيا ما نديرهولكش. قال لي parce que ça te va bien. يعني خشمي في الحقيقة واو. قال لي يعني ما توشيش، راكي لو كان راح توشيه، قال لي راح تفسدي وجهك. Du coup voilà. شحال من مرة نقولوا ارفع لي في عينيا، دير لي شوي بوتوكس هنا، ما يحبش. يقول لي مازال كيف les vingtaines، ne touche pas ton visage avec le botox et le filler. Enfin, je parle des joues, le menton, les trucs comme ça. Les lèvres راني déjà دايرتهم. Du coup voilà. هذه هي، هذا هو. البنات اللي ما لايكاتش الفيديو تلايكي وبارتاجيو مع صحاباتكم اذا راهم حابين يديروا عملية صدر، خليهم يشوفوا، يتفرجوا، ياخذوا شوية معلومات. Voilà. اللي حابة دير عملية صدر ما تسمعي كلمة حتى واحد، لانه نقول لك حاجه، هذه قالها لي الطبيب وانا تاكدت منها بعد ما درت عملية صدري. La douleur، يعني الوجع، راه يختلف من جسم الى اخر. يعني انا عندي صديقتي دارت عملية صدر تبكي للرب اللي خلقها، ماهيش قادره. انا درت عملية صدر، في نهاري خارجه برا وقاعدة ندور normal normal، كاني ماني مدايره والو. Donc ça dépend est-ce que الجسم تاعك يستحمل، est-ce que l'anesthésiste تاعك مليح، parce que كاينين طبيب مخدر يعني يكون خدمته ماهيش شابه والتخدير تاعو ماهوش شباب، du coup رايح ياثر عليك après العمليه. Voilà. Donc البنات، بارطاجيو هاد la vidéo maximum حبيباتي مع صحاباتكم، مع اي واحدة قاعدة تفكر انها دير عملية صدر، وديروا لي like وكتبوا لي في les commentaires اي فيديو حابين ندير لكم. اذا حابين ندير لكم على عملية المؤخرة اللي درتها تاني كتبوا لي، pourquoi pas نديرها لكم. ونقول لكم نحبكم، love you all، وتسناو الجزء الثاني تاع هاد la vidéo، تلقاو فيها غير les réponses على les questions تاعكم. اي question تاعكم تلقاو la réponse تاعكم في la vidéo الجايه. Love you all.